وليال عرش والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم ترى كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد ثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول بأكرمن وأما إذا ابتلاه عليه رزقه فيقول أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما أتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء الملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ تذكر الإنسان وأنى له ذكرى يقول يا ليت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد لا يتهى النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي فادخلي جنة.